السلام عليكم متابعينا، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا الصالون موديل fauteuil بالظهر. بالنسبة للسلعة اللي مخدوم بها العود bois rouge، l'éponge 33 بال HR. بالنسبة للثوب diamant anti-tache. بالنسبة لهاد الفراشات درناهم حيت الناس طلبوا لينا هاد الموديل. غالبية الناس ما تيديروش دوك الفراشات الفوقانيين، كل اشنو تيبغي. بحال هاد الناس بغاو فراشات باش كيستعملوهم باش حتى les housses كيبقى مزيان بالنسبة للجلوس. بالنسبة للموديل فهو زوين، fauteuil بالظهر مشرط، البونجا هو simple. داروا هذيك الفرماجه في القنت باش كتعطي واحد المنظر زوين للصالون. بالنسبة اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، غنخلي لكم النمرة. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. خدمة نقية، موديلات زوينين. اللي بغى شي حاجة نقادوها ليه ومرحبا بكم.